السلام عليكم ورحمة الله. سؤال يقول: أليس الذي تسمونه الرد على الشبهات هو عبارة عن ترقيع وتبرير؟ أي أننا نستطيع بنفس الطريقة من الترقيع أن نبين لكم أن كل فكرة مغلوطة هي صواب، وسوف نجد لها تأويلا ما في نهاية المطاف بنفس طريقتكم. وهنا نجيب فنقول: إن معنى قولنا شبهة قادم من الاشتباه، والاشتباه هو وقوع تشابه بين أمرين يجعلنا نحكم للأول مثل الثاني بسبب الاشتباه، كأن نشاهد سائلا شفافا مثلا فنقول هذا يشبه الماء إذا هو ماء، إذا نعطيه نفس حكم الماء فنشربه. ولكن هناك سوائل أخرى شفافة غير الماء، فإلحاق هذا السائل بالأول نسميه شبهة أو اشتباه، لأنه اعتقاد بأن أمرين في الواقع مثل بعضهما بسبب تشابه ما، ولكنهما مختلفين في الواقع. ونحن هنا إذا قمنا بحل الاشتباه فإننا نبين أن هذا ليس مثل هذا بالبرهان الضروري، وهذا هو الفرق بين بيان المسألة وبين مجرد تأويلها أو ترقيعها أو تبريرها دون سبب. ولهذا السبب فإننا نقول إننا ندعي أن الاعتراضات التي تتوهم وجود تناقضات في الدين إنما هي قادمة من سوء فهم للنصوص، فنبين سوء الفهم ثم نبين دليله ثم نبين الدليل على أن صاحب الدين قصد ذلك الذي نشرحه، وهكذا تتضح المسألة. أما مجرد التأويل دون دليل فهو نوع من أنواع الالتفاف على الكلام والتهرب من المعاني التي يحملها، ونحن ننتقد كثيرا من مخالفينا من هذا الباب تحديدا، أي أننا لا نقبل مجرد التأويل والتلاعب بالمعاني دون تقديم برهان واضح يؤكد لنا أن ذلك التأويل هو المعنى الصحيح الذي قصده المتكلم فعلا. فكر في الأمر مثل ملك أرسل لنا أكثر من رسالة، وأثناء قراءتنا لإحدى الرسائل فهمنا شيئا معينا وفهم بعض الناس شيئا آخر، فهنا لو جاء إنسان وأكد أن الملك يقصد كذا بدليل أنه في إحدى رسائله الأخرى ذكر ذلك المعنى الذي يقصده، فإننا لا نقول إن هذا الشخص مرقع مبرر، بل نقول إنه ضم كلام الملك بعضه على بعضه حتى يفهم مقصوده بالضبط. وهنا قد يقول إنسان إن كلامك هذا فيه مصادرة على المطلوب، لأنك تفترض أن دينك من عند خالق الكون فعلا، ثم تقول بعد ذلك إن التناقض مستحيل لأن ديني من عند الخالق، ولكن هذا أمر لا نسلمه لك الآن، يعني أن كلامك أصبح بهذه الصورة: ديني من عند الخالق، وكل ما كان من عند الخالق فيستحيل أن يتناقض، إذن يستحيل أن يوجد تناقض في ديني. ونجيب هنا فنقول إننا الآن لا نرد التناقضات لكي نثبت صدق ديننا، بل نبين لكم فقط إن هذه الاعتراضات غير سليمة ولا تصلح لتكون اعتراضات حقيقية تبين بطلان الدين. يعني هنا نحن لا نتكلم عن أدلة صدق الدين، وأما أدلة صدق الدين فهي براهين أخرى مستقلة. ثم إننا قبل أن نصل إلى هذا الشكل من الاستدلال فإننا نبرهن المقدمة الأولى، أي إننا نتكلم معكم في إثبات أن ديني من عند الخالق، ثم بعدها نقول إنه لا تناقض فيه، وإثبات هذه القضية له طرق أخرى مستقلة كما ذكرنا، أي إن كلامنا معكم الآن ليس للإثبات بل للرد، لأننا في بيان عدم وجود التناقضات لا ندعي أن هذا برهان مستقل يدل على صدق ديننا، بل نحل الإشكالات فقط لنبين أن هذه الاعتراضات لا تصح أبدا. وأما برهان صدق الدين فله طرق أخرى. أولا، إن الدين برهاني، بمعنى أنه قائم على البرهان الضروري، والبرهان الضروري لا يمكن أن يتناقض. وهنا لو قال إنسان: ومن قال لك أن دينكم مبني على البرهان الضروري، فنقول إن هذا هو ما ندعيه هنا الآن، وهو ما سنبينه أو نبين جانبا منه في هذه السلسلة إن شاء الله تعالى. وأما ثانيا فإننا نقول إن الدين نفسه يجب أن يكون واضحا، وقد ورد في القرآن الكريم ما يؤكد هذا، مثل قوله تعالى: ونزلنا عليك الكتاب بيانا لكل شيء
وقوله وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم، وغيرها من النصوص التي تدل على هذه الفكرة. ولهذا فإننا نقوم بمحاولة جمع جميع النصوص في القضية الواحدة حتى تتضح الصورة كاملة. ثالثا، إننا نقدم الدليل الذي يبين أن فهم النصوص بغير الطريقة الصحيحة هو الفهم المغلوط، أي أننا لا ندعي فقط. وأما رابعا، فإن الاختلاف هنا هو اختلاف فهم، ولهذا فإن الذي يرفض فهمنا فيجب عليه أن يقدم أجوبته على ما نستدل به من أدلة اللغة أو العقل أو النص نفسه التي نستعملها لنقول إن هذا النص معناه كذا وكذا. ولهذا السبب فإننا لا نقول إن هذا الفهم غلط أو ذلك الفهم غير سليم إلا ببيان البرهان على ذلك، ولا ندعي أن فهمنا هو الصواب إلا مع إرفاق برهانه كذلك. ومن هنا يتحول النقاش حول البراهين نفسها ومدى صلاحيتها، وهذا هو ما نريد أن نحوله. أقصد أننا نريد أن نحول النقاش من مجرد صراخ وشتائم أو ملاكمات أحيانا إلى نقاش يتركز حول الأدلة نفسها، وهكذا نختصر الكثير من الوقت والجهد وربما الدماء. وهذا الذي نقوله هو ما دعا إليه القرآن الكريم بقوله سبحانه قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. وقد وردت كلمة البرهان في القرآن الكريم 8 مرات كلها في معرض المدح، هذا عدا عن كلمات الحجة والسلطان وغيرها من المعاني التي تشير ضرورة إلى ضرورة الإتيان بالبرهان أو الدليل، وأن هذا هو طريق الأنبياء ومنهج القرآن الكريم. طبعا هنا سيقول بعض الناس ولكن مخالفيك يدعون أنهم يملكون البرهان مثل ادعائك أنت بامتلاك البرهان، فما الفرق بينك وبينهم؟ أو كيف نميز من منكم المصيب؟ ونقول إننا سنشمل في نقاشنا نقاش من يدعي أن هناك براهين تخالف قولنا، وبالله نتأيد، هو حسبنا ونعم الوكيل. كونوا معنا أعزائي في هذه السلسلة، وتذكروا دوما هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. السلام عليكم.